السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جي نديرو la sauce مطيشه ديال البيتزا. هنا درت 4 كيلو طماطيشه، سلقتها، غسلتها وسلقتها. هي دابا غادا درت لها شوية المليحه. دابا غادي نطحنها. ملي نطحنها نديرو لها العطريه ديالتها وكتجي زوينة بنينه، احسن من ديال هذيك الباكيات. الحاجة اللي صاوبتيها بيدك ماشي بحال تشري تاع الزنقة. وكتدي ديريها في الثلاجة في السلوك، ما تخسر ما والو، ما تحماض ما حتى شي حاجة. دابا غنطحنها من هنايا، نصفيها في الصفايه، نصفيها في الصفايه، كندير لها الصفايه باش تحبس الزريعه وداك الشلوف الرقيق. صافي نعاودها شوية في الطياب تاني باش تختار. ندير لها العطريه ديالتها اللي غادا دار ليها. كندير هادي بحال ما كتهبط ما تبقاش. تكون مطيشه بحال هكا رخيصة، واحد يجيبها يدير. ديريها في الحريره، ديريها في فاش بغات ديريها ديريها البايض، ماشي كتجي زوينة بزاف كاع، حيت الحاجة اليد ماشي بحال الحاجة. طحين نرجع لكم ان شاء الله. انت شتي دابا غنحتاجو شوية سنيده، ها هي الزعتر، تحميره، البزار، سكنجبير. صافي هادشي اللي كندير فيه راه كتجي بنينه واعرة. هاد شوية طماطيشه غادي نديرها باش تختار توك هذاك الماء اللي فيها. غادي نعاودو شوية في الطياب باش تختار هذاك الماء يتشرب كامل، ما يبقاش فيها الماء. مبقاش فيها الماء. دابا نخلطو هاد الشيء ها هو. غادي نشعلو دابا البوطه ها توكح. صافي بقى نحرك حتى توكح. ملي توكح غنوريها لكم. ملي توكح غادي نوريها لكم ان شاء الله. ها توكح طيب شوية، سلقناها. دابا غادي تكمل طيابه وتوكح. هادشي اللي درنا فيها ما يطيب، راه كتجي بنينه وواعره. ها هي طيبتها، ها هي القراعي راه معقمين وطيبتهم. دابا راه كنشدهم ونعمرهم، نديرها في السلوكه، ما كنديرها في الفريغو ولا والو. في السلوكه تبقى بحال ما تبقى عندك حتى شهر تبقى هنايا من الشريان ديال الباكيه. ديريها في كلشي، الشعريات كلشي ديروها فيها، وعني تشعلوا ليها حتى توكح. الا ما وكحت من الماء راه ما تصدقش ليكم حتى توكح. وديك العطريه طابت فيها مزيان. انا راه كنستعملها بزاف، ما تدي ليا والو، ما تدي ليا حتى سيمانه ما تديها، كنديرها بزاف انا. ها هي ديرونا اللايكات. السلام عليكم، نرجعوا لكم فيديو جاي ان شاء الله.